الدشيشه ديال هرقل اختي هذه. هو الدشيشه مزيان. السلام البنات والسلام الفاميلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم في صحة جيده. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم فيديو رائع من مدينة شفشاون شمال المغرب المعروفة باسم المدينة الزرقاء. شوفوا معايا الفيديو، وبالنسبة للناس اللي مازال ما اشتركوش في القناة كنتمنى تدخلوا دابا تشتركوا في القناة فضلا. وهذا هو سد مدينة شفشاون. وهذا هو المدخل ديال مدينة شفشاون. انا غنشارك معكم تقريبا كل شيء، كنتمنى تشوفوا معايا الفيديو حتى الاخر. مدينة جميلة بزاف صراحة، الناس ديالها الله يعمرها دار، التعامل ديالهم زوين، مدينة نظيفة ونقية، فيها مناطق سياحية جميلة جدا. كنتمنى فعلا الناس اللي ما زاروهاش يزوروها. اول ما وصلنا للمدينة اول حاجة قلبنا على السكن، والحمد لله توفقنا ولقينا شقه نظيفة ورائعة ووسط المدينة وحدنا كل شيء. اهم حاجة نظيفة بزاف وفيها التكييف، فيها la clim وفيها الواي فاي وفيها يعني متوفر فيها كل شيء الحمد لله. هم 9 ونظيفه تقريبا. انا شاركت معكم كل شيء وصورت كل شيء. هو اصلا اول ما كتدخلوا للمدينة كتلقاو هنا شقق للاجار، يعني ما شاء الله شقق متوفرة بزاف. وهذه غرفة النوم ما شاء الله زوينة وفيها داكشي البلدي وبالفراش نقي وبلكونه، ويعني كما قلت لكم كتشوفوا كاينه la clim وكاين الواي فاي والتلفازه وكل شيء نقي وكل شيء زوين، والموقع زوين، حداك كل شيء، البقالة حداك، سوبر ماركت حداك، كل شيء كاين. وكتطلع على الشارع هنايا في الهبطه فين كاينه واحد القصاريه، وطلعه الا غتطلعوا للمدينة القديمة. واحسن حاجة في هاد الشقة اللي اجرنا في هاد الدار ما شاء الله في هذيك اللمسة التقليدية. وهنايا خرجنا باش نتغداو بعد ما اجرنا الشقة. الغدا زوين كان لذيذ، طاجين ديال الشمال، طاجين ديال الدجاج بالخضره مع السلطة واللوبيا، الحمد لله. الجو كان زوين الحمد لله، ما كانش يعني درجة الحرارة مرتفعة، كان الجو معتدل. وما شاء الله فيما مشيتي كتلقاي اللون الازرق. وهاد الساحة في العشية كيكونوا العيالات كيبيعوا الخبز. هنا وسط المدينة، والمنازل غالبا تيكون يعني الديور كيكونوا كلهم تقريبا باللون الازرق. وهنايا حنا غاديين لراس الماء. راس الماء واحد البلاصة معروفة في شفشاون، منطقة سياحية بزاف، كيكون فيها الماء بارد بحال الا مثلج، هابط من واحد المنطقة الفوق وكيبقى نازل مع يعني نازل مع الدروج، نازل مع هاد الشلالات الصغار ومناظر جميلة بزاف. وبحال الليل بحال النهار ما شاء الله، يعني كتكون يعني واخا الليل كيكونوا الناس وكيبقاو يعني حتى لواحد الوقت، ماشي مثلا. كلشي كيسد بكري، لا، يعني الحمد لله كلشي تيبقى حال والناس غاديين جايين الحمد لله، وكاين الامان وكلشي متوفر. يعني كتبقاي طالعه في واحد الدروج، كيكونوا بحال الدروج بحال الطلعة. هي كاينين بعض الناس كيطلعوا بالطوموبيل، ولكن الطوموبيل ما كتوصلكش حتى للفوق، يعني كتوصلي لواحد البلاصة وكتحبسي وكيخصك تكملي على رجليك. ويفضل لو ان الواحد يلبس حذاء رياضي، لان كيكون شوية ديال الزلق، وحتى بالخصوص اللي عنده الدراري صغار. يعني ما شاء الله فيما مشيتو كتشوفوا الماء، كتسمعوا الصوت ديال الماء، البط، يعني ما شاء الله ما شاء الله مدينة جميلة بزاف وسياحية. يعني بالنسبة للناس اللي بغاو يدوزوا عطلة وعندهم دراري صغار، صراحة غادي أكيد 100% غتعجبهم المدينة بزاف. أنا شخصيا عجبتني، وفيها جلسات كما كتشوفوا هنا، كاين مطعم وكاينين كافيات، الناس جالسين تما، وكاين الماء، يعني الماء دايز حداك والبط. صراحة راحة نفسية، يعني الواحد صراحة اللي يجي لهاد المدينة يبدل فيها الجو، صراحة كيرتاح فيها الواحد بزاف. وفي نفس الوقت كما كتشوفوا هنا كاينين الناس كيبيعوا البلبولة بالبان والفواكه، يعني كلشي متوفر الحمد لله. وهنايا فاش كتوصلوا الفوق كاينه هاد البلاصة بحال العين، الناس كيشربوا من تما الماء، كيعمروا الماء في القراعي وكيشربوه الماء بارد بارد سبحان الله العظيم، بحال الا خرج من الثلاجة. وما شاء الله فيما مشيتو كتلقاو هادوك ديال القصب اللي كيصايبوا، كتلقاو هذاك الشيء ديال الطين ديال الفخار والاكواب واكسسوارات متواجدين في كل بلاصة. ما شاء الله الناس والدراري صغار، يعني الحمد لله الحمد لله كاين الامان، يعني تخرجي بالليل تخرجي بالنهار، يعني الحمد لله. وكاينين الناس جالسين، الناس كيتمشاو، الحمد لله كلشي متوفر. وهنايا حنا راجعين من راس الماء ودابا هابطين للمدينة القديمة. كما كتشوفوا ما شاء الله متواجد فيها بزاف ديال المحلات، كيبيعوا اكسسوارات، كيبيعوا اشياء تقليدية، وما شاء الله كلها مصبوغه باللون الازرق، الجدران ديالها والمنازل، يعني منظر جميل بزاف ما شاء الله. وكما قلت لكم البنات هنا بالضبط المدينة القديمة هي اللي كتكون يعني فيها هاد اللون ازرق بزاف في الدروج، في المنازل، وفيها محلات تجارية كيبيعوا داكشي التقليدي، اكسسوارات، اي حاجة معروفة بمدينة شفشاون. اول ما كتساليو من المدينة القديمة كتخرجوا لهاد الساحة، فيها الناس جالسين، دراري صغار كيلعبوا، وكذلك فيها مطاعم وفيها مقاهي. صراحة مدينة جميلة بزاف بكل معنى الكلمة. وهنايا في تاني يوم حنايا شادين الطريق خارجين من مدينة شفشاون. كما كتشوفوا فاش كتكونوا خارجين من مدينة شفشاون كتلقاو بزاف ديال المحلات كيبيعوا الطواجن، كيبيعوا كل ما كيتعلق بالاشياء التقليدية والفخار وكل شيء على الطريق. وكذلك كتشوفوا بزاف ديال المناطق ما شاء الله كلها مساحة خضراء، يعني كتشوفوا الشجر، كتشوفوا الطبيعة بزاف ما شاء الله تبارك الرحمن. هنايا بالضبط حنا غاديين لاقشور، من مدينة شفشاون الى اقشور، فين كاينين الشلالات ديال اقشور. تقريبا بين مدينة شفشاون واقشور 40 دقيقة. وتسناوني في الفيديو القادم ان شاء الله من قلب شلالات اقشور، وكذلك من مدينة طنجه ومدينة مارتيل والمضيق. فعلا غيكون فيديو رائع، ما تنساوش تشتركوا في القناة فضلا وشكرا.